مرحبا بكم بنياتي وليداتي اخواني اخواتي. نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم اللحم الغلمي بالمشماش ونرافقه مع البطاطس بطريقه سهله وبسيطه بالنسبه للمبتدئات. ندوزو الطريقه. عندي هنايا اللحم من جهه العنقره، وانتم تقدروا ديروا من اي طرف بغيتو. عندي هنايا 4 البصلات مويان مقطعه على هذا الشكل. في العطريه عندي 3 الحبات ديال العظام وجوج فصوص ديال الثومه، شويه سكنجبير، شويه د الملحه، خرقوم معرك، ورقه ديال الغار، فلفله حمراء باش كيعطينا اللون، شويه د القرفه، قزبر يابس، وشويه ديال الابزار وراس الحانوت وزعفران شعره. وهنايا عندي نص كاس ديال الزيت لان اللحم تيكون ميدم. نص كاس ديال الزيت ما بين زيت الزيتون وزيت المائده. غادي نزيد العطريه اللي ذكرت معكم. هنا خليت الثومه بلا ما بشرتها ولا قطعتها كتذوب، لان غادي نخلي هاد المقادير على نار مهيله بحال الشمعه لمده ساعتين حتى ساعتين ونصف، تكون النار مهيله جدا. نحرك هاد الخليط مزيان ونخليه على نار. هنا عندي 4 ديال الحبات ديال البطاطس، بعد ما غادي نغسلهم ونقشرهم ونقطعهم بهذه الطريقه، ما يكونوش رقاق بزاف ما يكونوش غلاظ بزاف، على هذا الشكل. بعد ما قطعتهم غناخذ شويه د الماء الملحه والخل وغنخلي فيهم هاد البطاطا لمده ساعه باش كتحيد منهم هذيك النشا اللي فيه. لما نديرو في الفران كيجينا مقرمل. بعد ما دازت ساعتين ونصف وجا ما شاء الله معسل ومعلكت كيف تنقولوا. ما شهيتكم اخواني اخواتي بنياتي وليداتي. كيجيب على هذا الشكل، ما فيه لا ما لا والو، طيب بالماء ديال البصله وديال اللحم. كذلك عسلت هنا شويه ديال المشماش. من جهه البطاطس عندي 2 معالق كبار ديال الفينو او الدقيق القمح اللي عندكم، شويه الزعتر، شويه الكمون، وشويه الملحه، وشويه ديال الخرقوم معرك. وممكن ديروا الحرور الا ما كانش اطفال صغار. نخلط هاد المكونات. هنا يبان ليا واحد العود غادي نحيدو ديال الزعتر. نخلط هاد المكونات مزيان بعد ما نشفت مزيان البطاطس ديالنا لان غندخلها الفران. كيجي اخواني اخواتي بنين ورائع ومقرمل. غنزيد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون فوق هذاك الخليط اللي هو الدقيق والعطريه اللي ذكرت معكم. نخلطهم مزيان ونرتبهم في الطاوه مزيان، يكونوا متباعدين باش تدخل ليهم العافيه. وغندخلهم في الفران على نار 200 درجه. اللهم اجرنا من النار. كيجي محمر، كيجي رائع بنياتي وليداتي، نتمنى تجربوه. وكذلك المريقه ديالنا جات طيبه ما شاء الله، بلا ما بلا والو، جات طايب ما شاء الله، يعني تا ولا اللحم كيتشتت. نخليوه لمده ساعتين حتى لساعتين ونصف. المريقه ديالنا جات مدغمره وجات معلكه ما شاء الله. ما شهيتكم اخواني اخواتي بنياتي وليداتي، وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، وكنشكركم بزاف على المشاهده. وما تنسونيش اخواني اخواتي بنياتي وليداتي من دعواتكم. والله يحفظكم ليا ولا يخطيكم عليا. رعاكم الله اينما كنتم وحياكم الله اينما كنتم. لا تنسونيش بالدعاء. في امان الله. السلام عليكم.